اليوم جبنا لكم ماكله غريبة ما مولف، ما تقولوش لي مولفينا. الماكلة ديال مرجان دايرين بروموات عايشه، برومو، هاي برومو، هذا وهذا وهذا دايرين فيه برومو. يمكن التاريخ بدا كيتقاد عليهم ياك. شحال فيه؟ فيها 18، يعني اليوم هذا غادي يسالي، هادشي كامل اليوم غادي يسالي. او كاين شي ماكله اصلا عندك اكثر من نهار، ما يمكنش. هادشي كامل ديال اليوم 18. اول حاجة بعدا نوريكم شنو جبنا. عمرك سمعتي tacos suprême؟ والله ما انا ما عمري ما سمعتها. المهم هذا tacos suprême باقي خضر، خاصنا نسخنوه. هذا tacos mix الثمن ديالو 24 درهم، قول 25 درهم. هذا الثمن ديالو 18 درهم، 20 درهم ماشي 18 درهم. كبير بزاف. كبير تبارك الله. فهمتي هاد اللعيبة هادي فيها فخض الروز، شنو هو هذا الجلافط؟ المهم فيها شي حاجة هنا تنحلوها نوريها لكم. وهنا الروز بشحال؟ ب 25 درهم حتى هي. هادي جبنا بيتزا ب 10 دراهم. nice. بيتزا واحدة اخرى هادي مع الديرج ديال المهم فيها كاشير وفلفله وداك الشيء حتى هي ب 10 دراهم. هادي فيها الطون. جبنا هاد الساندويش ومونادا والروز ب 25 درهم. les pâtes مخلطين ب maïs والطون ب 15 درهم. جبنا باستيشيو ما عرفتش ديالاش بالضبط، المهم هاد باستيشيو هادي ها هي كتشوفوها هنا 25 درهم دايرة. جبنا هاد الساندويش ديال دوك المكلمنين. هادشي حنا ما كناكلوش هاد الخبز هذا. حرام عليك. وحنا كناكلو هاد الخبز؟ لا صافي واش هي حرام عليك. المهم هاد الساندويش راكم عارفين هاد الخبز هذا كيكون مربع، كيخشوا في ديك الماكينة كتمعطن كيخرج. ضحكني كيفاش طلع. هذا داير 15 درهم. المهم حنا اول حاجة غادي غنجربو هاد الشيء اللي خضر هذا تا هو طيب، نجربوه نيشان ياك؟ ايه. ولا نسخنوه؟ بلا ما تسخنو. بلا ما نسخنو. هذا الشيء اللي خصو يتسخن غنخليوه هنا في الجنب. ها هو طاكوس وبيتزا وهذا. زوجي نجيب عصير. بغا دوزي انت عندك باش تدوز، انا خاصني. قال لك يقول لي bon هذا مقاطعه غادا راه دايرين بحال باك فهمتي. راه ما كنقدرش نتحكم نقول لهم خويا حيدوا لي هاد الموناضه، ديروا لي شي موناضه ديال البلاد ولا شي حاجة. المهم هذا راه داخل في ال pack فهمتي. 90 ريال ما غناتهمش. غمضوا عينيكم صافي غمضوا. كاين دابا 5 الحوايج اللي باش نبداو. بدا بهذيك اللي فيها ساندويتش وشلاضه. هادي نجيب عصير. المهم قبل ما نبداو هادشي فين ما مشات جابت عصير قالت لي بغات دوز. بغيت نقول لكم باللي راه عندنا موقع خاص بالعسل. المهم حد الان الموقع حابس، واحد المشكل خفيف غادي يتحل، يعني فوق غادي نحلوا داك المشكل. مرحبا بكم تشوفوا تما الاثمنه كلشي. حاليا دابا كاين النمرة ديالنا 0633 20 28 76. عندنا واحد 3 الباكات اللي بغاهم مرحبا، ناقصين كل واحد فيهم 100 درهم والتوصيل مجاني، والتوصيل فيهم طبيعة الحال مجاني. ها هي جابت العصير صافي حبسوا الاخر ندخلوا في الموضوع ديالنا. هذا هي قلت نبداو به. ايه صافي حيد هادشي خليه الجنب. المهم هذا ديال 25 درهم فيه مناضه معلقه. هاد المعالق كاع ما كنتيق فيهم، كاع ما كيبغيو يهزوا الماكلة. هذا ماشي روز. شنو هذا؟ شوفي ماشي روز هذا. هذا واحد الاخر عرفتو انا. انت شوف قولي لي ما عقلتش سميتو ايبلي ولا كيتباع هكا. الزرع راه غتعرفوا الا شفتيه. هذا هو اللي داير بحال الزرع. هاد الساندويتش والله ما عرفت ديالاش. الفيديو الجاي غادي نمشيو لبلبان. اللي باغينا نمشيو لبلبان ونشوفوا دوك الحلويات الجداد ديروا like، ديروا commentaire. هاد الساندويتش ديال الطون ما عندكش معاه؟ عضه. هو صراحة الريحة تبشر بالخير، زوينة. حس فيه بلي الزيتون، انا كيعجبني. بسم الله. يقدر يكون بارد وما يعجبكش. هو بنين معمرينو بالطون. من ناحية الطون عامرينو، ما دايرينش غير شوية. من ناحية الطون شحال ديال الطون حاطين هنا معمرينو فهمت. مرجان كيتهلاو. شي عاد اخر. عجبني الزيتون مع الاخر جابني. انا واخا ما عنديش مع الزيتون جا ensemble زوين. نحلو هاد اللعيبة هادي. شايفه الطون تقدر ما تعجبكش، انت ما عندكش مع هذا. فيها dinde fumée راه يبان لكم صغير وروح طريف. بنينه حتى هذاك اللي فيها راه زوين. والله لا زوين. ما عرفتش ما عجبتنيش بزاف. انت ما عجبتكش؟ ما عرفتش انا عجبتني، فيها واحد المذاق مخلطه بزاف. انت ما عندكش مع الطون. انت اللوبيا داير بحال الفول. هذه جاتني انا اول مرة ندوقها بخبار. شحال تعطات في ال plat؟ المهم هي هذيك ماشي ما كتكالش، كتكال غير انا ما عجبتنيش اللوبيا. الجوع ديال البحر تا هو. لا ماشي الجوع ديال البحر، ولكن الساندويتش انا عجبني زوين. ها الساندويتش عامر بالطون صراحة. ايه من 1 ل 10 5. هادشي اللي بغيت نعطيك. it's okay. زوين زوين. ذوق مزيان. منين نقول لكم 5 باش تعرف راه زوينة، راه زوينة. الا كانت 8 الفوق ولا 7 الفوق. راه ال top د ال top تما، فهمتي؟ نجربوا les pâtes. المهم une fois غادي نساليو هادشي غنمشيو نسخنوا هادشي ولا نطيبوه. هاد ال plat داير 15 درهم، فيه les pâtes، فهمتي؟ حتى هو فيه الطون. فيه الطون والريحه ديال ال maïs عاطيه. كتبان بنينه. تبان. ما زوين. كتبان الريحة ديالو هي هذيك. ايه. غنوريها للمشاهدين الكرام ديالنا. عجبتني. واللي محمد سمح لينا. حتى هذه فيها الزيتون يمكن، عجبتني ريحتها. فيها الزيتون؟ ما فيهاش الزيتون. ما عرفت، جاتني ريحه الزيتون. ولا عيش. أودي شو على الطرف ديال الطون هزيتي، ما كتحشمش. واخ واخ. بسم الله. واش حضرتي راسك عليه؟ قولي لنا. ما مزيان. مزيان. حتى مزيان، فهمتي؟ هذا المذاق ديال الربيع جا زوين. هذا ديال الربيع. ايه. المهم عجبتني، زوينة زوينة، ماشي خايبة كاع، ما كتكالش. عرفتك هزيتها باش تعطيها لي. وغير طريف صغير. اجي اجي اجي. المهم les pâtes باقيين جداد، فهمتي؟ تحش بهم les pâtes قدام ولا شي حاجة. الماكلة كتكال. داك الخلطة ديال الربيع ال maïs وهذا زوينة، ماشي شي حاجة top، ولكن بعدا بنينه ماشي خايبة. دابا ندوزو لهادي الماكلة ديال الكلمين. هاد الخبزة دايرة 15 درهم، ناخذ 4 انت خذ 4. دايرة بحال البابا. يمكن خاصنا نسخنوها حتى هي، لا ياك؟ حيت كتكون ما مدايراش. شدي كولي. ولا كانت خضرة ديك العجينة. المهم هذا هو الساندويتش ديال هكا، ما عرفت شنو فيه، هذا كاشير ولا لانشون ولا dinde fumée. كاين خص. ماشي خص، هذاك واحد الورقة، ماشي خص. ايه تحبني خص. واحد الورقة ديال الاغنياء كياكلوا الاغنياء. دايرين واحد الصوص ريحتها ما زويناش. ياك شميتها انا، شميتها واحد الريحة ماشي هي هذيك. زوجي ما نقدرش نعضها، هذه ما عجبتنيش الريحة. انا نعض في بلاصتك ماشي مشكل، الا طرات لي شي حاجة. يلا عض انت الاول. شنو؟ لا ياك. غريبة كتلصق في الهواء. الهادي الخبز التقليدي في الهواء. وراه قلت لك خاصنا نسخنوه، ولا كون درناه في البريصه. بحال الباب هذا الخبز، ما فهمتش شنو كيعجبهم فيه. داكشي كيبان بحال خضر. dinde fumée مزيان، ساندويتش زوين، غير هو 15 درهم بزاف. حيت ما فيهش اصلا. كي جاك انت كيتكال دايز. ماشي خايب، ماشي خايب. الماكلة ديال الطلبة. ديال الطلبة، الا كنتي طالب ولا شي حاجة وقتلك الجوع تلقاه هنا ماكله زوينة. باش تقتل الجوع. ها انت هادشي هذا ديال المرجان راه pas mal pas mal. هادي ب 25 درهم. انا نوريكم شنو فيها. ديال الروز والاخر الدجاج. المهم دجاج بارد، حيت هادي اصلا جبناها من الثلاجة، فيها الدجاج هذا اللي ما عرفتوش قبيلة الزعلوك. المهم بحال الزعلوك، هذا بحال الزعلوك. والروز انا نمشي شي طريف ديال الدجاج ونمشي. هذا طريف ديال الدجاج. ندوق الروز انا. الدجاج طايب مزيان واخا كان في الثلاجة، والله الا طايب مزيان. الروز فيه شنو هو هذا؟ بوزروك. ايه نشوف انا ندوق. فيه والله الا بوزروك وفيه الكروفيت. لا ما تاكليش داكشي. واخا فيه العطريه ما فيهش المذاق. لا فنشوف انا باقي ما دقتش، انت اللي دقت هذا. ندوق هذا. هادي زعلوك صافي زوجي خلي لي هادي ما تاكلهاش. لا راه نجربو باش ندوق. هذا الدجاج ما دقتوش، عطيني ندوق. نعطيك شي طرف؟ ايه غير شوية. غنحيد لك الجلدة. الشي الرومانسي كنعطيك طرف ديال الدجاج. الدجاج بنين. الدجاج بنين، ماشي بحال الدجاج اللي جربنا ديك النهار ديال داك المطعم. لا فيه الريحة زوينة ولكن الداخل ديالو ما طايبش. الدجاج زوين. الروز قلت لي فيه الكروفيت. هو راه كاين واحد الكروفيطه صغيرة، كاين ماشي غير وحده. واصلا كروفيطه قداش اصلا تما راه كاين غير شوية، شوية الروز فيه شي 3 المعالق، يعني ما يمكنش يديروا بزاف ديال الاخر. 25 درهم كيجيك بحال ما فيهش مذاق، وهو واخا فيه العطريه ما فيهش مذاق. كتشم فيه ريحه الزيت بزاف. كروفيطه قداش. شوف شنو هي هاد الكروفيطه هادي؟ عطيها لمسعود نقي بها. مسعود شكون اللي تبغى تاكل معنا كروفيط؟ ندوق الزعلوك، غندوق باش ناكلو. ما تاكلوش كامل، عجبني ريحته زوينة. المهم انا ما عنديش مع الزعلوك، هذا الزعلوك اللي كطيبي زوين، هذا خايب ما عجبنيش. احسن حاجة في ال plat هذا الدجاج. الدجاج ايه، والاخر يقدر يكون مرجان. باقي 25 درهم ديال اش هادشي، اش هادشي شحال تعطيهم؟ الروز ما فيهش مذاق، هذيك قلتي انت ديالي احسن. هذا شي ثلاثة بحال هكا. لا وجه الدجاج. دابا نجربوا هاد ال pasticcio. pasticcio. دايرة 25 درهم. باش مصاوبه والله ما عارف، يمكن ب les pâtes. هاد البلاصة كتلقاوها بالجهة ديال المرجان ديال فين كيطيبوا الماكلة، تما فين كتلقاو هادو، كتلقاوهم في الثلاجات فهمتي واجدين، وهادو خاصهم يتسخنوا. ولا بغيتو نمشي نجرب حتى ديك الماكلة ديال الحباسات ديالهم، عرفتي ديك الماكلة اللي كتهز بلاطو كيبداو كتقول لي عطيني هذيك يعطيك هذيك، كيبقى يحمر لك. والله الا عندهم شي بلاطو بحال كيبداو يعمروا لك، خويا عطيني هذيك كيبداو الماكلة ديال الحباسات. بغيتو نمشيو نجربوها، نمشيو نجربوها. هذا فيه dinde fumée، يمكن les pâtes لا فريش ولتحت ما عرفتش، dinde fumée والفريت تحت شنو فيه ما عرفتش، بارد بزاف. تا مرجان تما كيقويو الفريت. شنو دايرينها بال dinde fumée، ما دايرينش فيه شحال هضره، والفريت وداك الفرماج فوق. انا عرفت الاشكال ديالي عندي معاياش مع هذا dinde fumée، ريحته ما عجبتنيش. ما عجبكش؟ لا يمكن داكشي علاش ديك الشلاضه ما عجبتنيش، حيت فيها ال dinde fumée. المهم هادشي راه بارد. فهمتي عامرة فريش كثر من القياس، الفرماج المذاق ديالو زوين، ولكن الاخر المذاق ما زوين. انت ما عندكش معنا، انا عجبني ال dinde fumée، غير هو عامرة فريش وما عرفتش واش هذه خاصها تسخن ولا لا، ما عرفتش، يمكن كان خاصنا نسخنوها حيت هي اصلا طايبه من هنا، طايبه غير على حساب. المهم بحال هكا باردة باش ما نظلموهاش، عطاها 4.5 باش ما نظلموهاش. انا عطيتها 3. انت ما عندكش اصلا مع ال dinde fumée. نقصت لها 0.5. المهم الماكلة اللي واجدة لحد الان مزيان، كان فيك الجوع ديال البحر تدخل فيها طلوعه، خصوصا دوك جوج الاولين les pâtes والساندويتش. دابا غنمشيو نطيبوا هاد الماكلة نسخنوها ونجيو نوريوكم. نفتح هاد المناضه في جغمه شحال فيها 4 يترو. دمعت شوية. سحبني غادي كنضرب ديال السيطرة ديال ناري زوجي دمعتي. لا راه فرقاز تما بقيت فوق سحبني كنبكي راه عيني دمعت. لا راه كيبانو عينيك زوينين والله. نمشيو دابا نسخنو داكشي، واحد التقريعه جاية في الطريق مابغاش تخرج لك. راه عرفتك باغي تقرع حيت شربتي المناضه. نجربو طاكوس ولا البيتزا؟ بيتزا. خليو طاكوس. عندنا بيتزا ديال شنو هو هذا؟ يمكن الكاشير هذاك. ماشي كاشير هذاك، dinde fumée لا ولا كاشير، ولكن غليظ هذاك. كاشير و champignons راه هو يبان لك. واش هذا شامبينيون؟ جوج حبات ديال الشامبينيون، ولكن راه هو. المهم هذه هي البيتزا ديالنا الاولانية، لصقات في صغيرة، هذه دايرة 10 دراهم ودايرين لها برومو، ما عرفتش شحال كانت دايرة. نسمع على جوج ولا ناخذ 4؟ غير 4 ما نقدرش ناكلها كامل. يا ودي يا ودي على الماكلة. دابا هاد الربع ب 50 ريال وهاد الربع ب 50 ريال. هاك راه سخونة شوية. بسم الله توكلنا على الله. طابت لتحت شوية. مزوين مذاق عادي زعما ماشي خايب، ماشي شي مذاق spécial، هي ماشي واعرة ولكن ماشي خايبة كاع ما كتكرش. شحال تعطيهم؟ pas mal ديزا 4 على وجهي. عطيها 4. ما فهمتش، ما فيهاش شي مذاق spécial فهمتي، هي عادية. المهم على حسب الثمن ديالها 4 ديالك، يلاه يلاه نحيدو ما نخسرش لك خاطرك. thank you. 4 ديالك فهمتي، غير ما كون داروا ال dinde fumée احسن من الكاشير. ما كاشير تا هو بنين عجبني، ما عرفتش ما زادت شي اضافه. هاد البيتزا حتى هي برومو ب 10 دراهم، فيها الطون، فيها الطون صافي، الطون وفلفله حمراء وصفراء وزيتونه الوسط، كنشرحوا لهم بحال ما كيشوفوش. باش كتعجبك هاد البيتزا دغيا كيدوز عليها الموس. تلقاش معاها مشكل، ما كتعطي من الظهر. سخونة. مالك عضيت فمي. المهم انا صراحة نقدر نصاوب احسن من هذا راه بلا برومو خاصها تكون كدير 10 دراهم، حيت ما فيهاش شي حاجة، شوية الفرماج، شوية الفلفله حمراء مقطوعة، شوية الفلفله صفراء مقطوعة، شوية الطون. عندي حبه الفلفله خضراء. كاين ما كاينش الخضراء هذا غير وحده. هما ماشي خايبين، انا ما خايبينش ولكن ما زوينينش، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم داك. لا انا ما خايبينش ولكن ما زوينينش فهمتي كيتكال. دابا نجيو طاكوس. هذا اين طاكوس، شو راه سخناه شو رجعناه باش ما تقولوش حرقناه خرجنا عليه ولا شي حاجة. هذا طاكوس mix، الريحة من الفوق كتبشر بخير. يضيع خاصنا نعض عضه كبير باش ناخذ داكشي الدخلاني. اودي عض غير عضه صغيرة، انا نشوف لك شنو كاين لداخل. فريت. الله اكبر. والله يمسح لي مرة وما دفعني. تا باستيشيو كنعمر بالفري. كان شوية الكفتة بانت ليا هنا غير من هاد الجهة. ها هي هنا، ها انت هنا كاين هنا واحد شوية الكفتة. ولا الكفتة نقول لك نشرح لك. ها انت شوف، تقول لي الكفتة عاوتاني للداخل. لا ماشي للداخل، بحال مثلا حطوا الفريت بزاف، شدوا شوية الكفتة وداروها هكا من الفوق. من الفوق ما وزعوه، ما خلطوش، فهمتي؟ وسدوه. هاد الطرف هو المقابل ديال الطرف اللي عضيت، ها هو. والله الا فيه قول هذاك شوية بحال تقول ريحه الكفتة، الشيء الاخر ما تبقى كله فريش. غنزيد نعض باش نتاكد. دابا لي فيه شوية، ولكن شحال الثمن ديال 25 درهم وما فيهش الصوص ناشف. ما حار ما حلو ولا حارة. شتي راه قلت لك داروا الكفتة غير من الفوق، فهمتي؟ اغلبية فيه غير الكفتة ولا ها هو الدجاج ولا الشو. حتى الفريت ما عجبك حيت ناشف صراحة. لا الفريت خايب، هزت فريته وحده وذوقها. ماشي الفريت داير بحال واش كان بقى عندهم وداروه يمكن. حيت ما طايبش كاع، شوف بحال الفريت مسلوق. ها الفريت طيبوا ديك الطيبة الاولانية وما زادوش يمكن هذه. المهم هذا ب 25 درهم، حيت 25 درهم normalement راه تجيب لك طاكوس بالفريت وطاكوس زوين، ولا زدتي عليها غير شوية تاخذ طاكوس بالفريت وطاكوس مفرقع. الا بان لك مشي واحد مشهور في ديال الماكلة وريوه لي نمشيو عندو نشوفوه. هذا واحد انا نعطيه حتى نقطة حيتاش نتعاملوا مرجان معرفة معرفة مالهم عطاو ليا فابور، راه شرينا بالفلوس. نجيبوا الطاكوس suprême. والله ما عرفت شنو فيه suprême سميه. هذا لا، هذا ب 20 درهم، هذا 25 ولا 20، هذا الا كان ب 25 دير بحال هكذا ب 20 شنو غادي يكون فيه؟ نشوف البلاصة اللي عامرة فيها بزاف. ما فيه والو. الدجاج فيه الدجاج بعدا. ايوا على سلامتنا. وهذاك ب 25 وما دايرينش فيه، ولكن ال défaut ديالهم ما فيهش صوص. ناشفين. والفريت بحال هذاك، فريت تقريبا بحال. بانت لي الدجاجة بلاتي نهزها. اذا عاد الضرب بحال اللي عطيتك بحال رجعتيه. هذا quand même فيه بعدا شوية دجاج، جوج سلبيات في الطاكوس، ناشف والفريت خايب. هذا بعدا فيه شوية دجاج مقارنة بديك 20 درهم. هذاك ما كانش خصهم يسميوه mix. هذا ماشي mix، تقولوا كفته وصافي، حيت فيه شوية دجاج. حبه اللي جبتي، فهمتي؟ وناشف، والفريت كتحس بها بحال اش هاد لهم عمرو به هنا، والله اعلم. انا كنقول داكشي اللي كنشوف هنا وصافي. هذا quand même واحد جوج ونص، هذا كنشوف فيه الفريت اللي فيه اللي ما عجبونيش. المهم الماكلة ديال المرجان كاملة شحال تقيمها؟ الساندويتش الاول، les pâtes، الدجاج زوينين، طاكوس، بيتزا وداك باستيشيو ما زوينينش. طاكوس، بيتزا وباستيشيو. علاش؟ بعدا بيتزا ما فيهاش ماشي حاجة اللي فهمتي. دابا هي اصلا ب 10 دراهم عادي تقدر تكون، هي اصلا صغيرة ديال 10 دراهم واخا معليش، ولكن طاكوس ما زوينش، الفريت اللي فيه ما زوينش. سيدي مولاي باستيشيو احيدوا منه داك الاخر حيت المذاق كيعيف. انا ما عجبنيش هادشي كامل. كلشي تجمعي كلشي جوج. sorry 2 على 10. انا شنو نقول لكم؟ طاكوس بعدا هذا quand même مزيان، هذا بيتزا الجوع ديال البحر تاكل، هذا تا هو الجوع ديال البحر تاكل، ماشي خايب ولكن ماشي زوين. باستيشيو انا حيت dinde فيه ما عجبني صراحة، غير هو فيه الفريت بزاف. les pâtes كيتكالو، الساندويش وهذاك الروز عجبني في الاول. هنا هذه الدجاج عجبني، الروز وهذا الشيء اللي هنا ما عجبنيش. هاد الساندويش الثمن ديالو ماشي ديال داكشي اللي فيه وكيتكال، فهمتي؟ واخا هو كيلصق في اللها. يعني انا غادي نعطي المرجان هاد الماكلة اللي كيديروا دايزه نقومها، نعطيهم 4. لا بسلتي شوية، بسلتي باش اللي كانوا يديروا شي اشهار ولا شي حاجة. لا زوجي لا، تعطيهم خليهم يعطيونا غير جوج. انا جوج، انا عطيتهم 4 عام ولا نفهمشي، ما كنبغيوش نخسروا شي حاجة، ولكن المهم الماكلة دايزه حيت هادي راه ماشي طيبة تمتم، هادي راه déjà كانت في الثلاجة وكيعطيو لك باش تسخنها. وهذا مكان ان شاء الله فيديوهات قادمة نجربوا شي حوايج يا ربي ما ينوضوش لينا المشاكل وصافي. ان شاء الله نديروا الريجيم من وراء هذا ال concept ديال الماكلة، نديروا الريجيم ان شاء الله. هنا غادي تكون الاخر ديال الحلقة دي، نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا j'aime، تابوناو في ال chaîne حمرتوا لي بيضاء بطبيعة الحال، abonnez حمرتوا لي abonnez بيضاء، وما تنساوش تهلاو في ريوسكم. peace، تهلاو تهلاو تهلاو.